تخيل ان في واحد اتقتل عشان جاب جون في نفسه. الناس حياتها بتتشقلب عشان ماتش كوره، شوارع بتتقفل وبلاد بتقف واعصاب بتتشنج عشان 90 دقيقه. عمرك سالت نفسك ليه الكوره بتاثر في الناس بالشكل ده؟ ليه ممكن جمهور يعيط من الفرحه او يموت من الزعل؟ هي الكوره لعبه ولا حاجه اكبر من كده؟ هو علم النفس بيقول ايه عن الكوره؟ ايه حكم اننا نلعب كوره اصلا؟ لعبه بدات في شوارع بريطانيا ودلوقتي بقت بيتحكم في المليارات. السلام عليكم. لو رجعنا لاصل الكره زمان هنلاقي انها بدات من الشارع، وتحديدا انجلترا القرن ال19. وقتها كان الطلبه في المدارس والجامعات بيلعبوا الكوره، بس مفيش قانون، كل مجموعه وليها طريقتها. في اللي بيمسك الكوره بايده ويجري، وفي اللي بيلعبها برجله، وما كانش فيه لا فول ولا هند، كل واحد بيلعبها بمزاجه. اللخبطه كانت كبيره، كل شله ليها قانون وكل شارع وله حكايه. وفي يوم من الايام سنه 1863 قرروا مجموعه انهم يقعدوا مع بعض ويحلوا المشكله دي. اجتمعوا في لندن واتفقوا يكتبوا قوانين موحده. فعلا حطوا قوانين لعب الكوره، بس في نقطه محدش خد باله منها. يا ترى نلعبها بالايد ولا بالرجل؟ وهنا الخناقه بدات والخلاف بقى كبير، واللي عايزين الخشونه خرجوا من الاجتماع. وبعدها بكام سنه اسسوا لعبه تانيه اسمها الرجل. واللي فضلوا خلوا اللعبة بالرجل وسموها اسوسيشن فوتبول، والاسم ده بمرور الوقت بقى فوتبول في العالم وسكر في امريكا، وسكر اللي بيتفرج على الفيديو ده. الحكومة ما فضلتش في انجلترا من اول ما اتولدت بقوانينها الجديدة وبدأ الكساح. الجنود والبحارة والتجار خدوا الكرة لمكان تاني. البحارة الإنجليز كانوا بينزلوا موان الأرجنتين والبرازيل يلعبوا الكرة في وقت الراحة، معروف بيستعرضوا الناس الصبح يلعبوا الكرة بعد الظهر. العمال المحليين بقوا بيتفرجوا وباين له الرضا الأبيض فهنقلد. بعد يومين تلاقي شوية أطفال بيجروا في شارع حاطين طوبة على إنها جون وعاملين كرة شراب بيلعبوا أحلى لعب. ومن هنا اكتسبت بعض الشعوب هوية. سنة 1871 اتعملت أول بطولة كروية في العالم، كأس الاتحاد الإنجليزي في FA كاب، ودي لحد النهاردة من أقدم وأعرق بطولات العالم. بعدها الإنجليز فكروا كما بدأ البطولة بنظام خروج المغلوب، ليه ما نعملش دوري كل فريق يلعب الكل ونحسب النقط في الآخر. وفعلا سنة 1888 اتأسس أول دوري كروي في التاريخ، ذا فوتبول ليج، 12 فريق كل أسبوع ماتش، والنظام بدأ يتبني. لما بقت الدول شافوا الفكرة بدأوا يقلدوها. إيطاليا السيريا A 1898، إسبانيا الليغا 1929، ألمانيا البوندسليغا 1963، مصر الدوري المصري 1948. افتكر التاريخ ده كويس هنحتاجه بعدين، بس مش في الحلقة دي. بعد ما الكرة انتشرت في كل حتة وكل بلد بقى عندها دوري وبطولة، بدأ يظهر سؤال: ليه ما نعملش بطولة عالمية؟ بطولة يتقابل فيها أقوى منتخبات العالم وتحدد مين ملك الكرة الحقيقي. سنة 1904 اتأسس الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا، وبعد حوالي 25 سنة وتحديدا 1930 الفيفا قالت يلا نعمل أول بطولة عالمية هنسميها كأس العالم وورلد كاب. أول نسخة كانت في الأورجواي، اتعملت في الأورجواي لأنها كانت كسبت الأولمبياد مرتين، شارك فيها 13 منتخب بس كلهم من أوروبا وأمريكا الجنوبية. في الآخر الأورجواي كسبت البطولة واحتفلوا كأنها حرب واتكسبت. البطولة بدأت تكبر، عدد الفرق يزيد، التنظيم يتحسن، الكاس اللي كان صغير ومتواضع دلوقتي بقى أغلى حلم لأي لاعب. ليه بقول كأنها حرب؟ لأنها ببعض الأحيان كانت كده بجد. سنة 1833 المدفعية الإنجليزية طردت القوات الأرجنتينية من جزيرة الفوكلاند وأعلنت خضوع الجزيرة للتاج الملكي. وفي 1982 قامت حرب بين الدولتين معروفة باسم حرب الفوكلاند، انتهت بخسارة القوات الأرجنتينية واستمرار هيمنة الإنجليز على الجزيرة. وفي 1986 وبعد 4 سنين من انتهاء الحرب قامت مواجهة بين الأرجنتين وإنجلترا، والمرة دي كانت في الملعب. ربع نهائي كأس العالم 1986 انتهى بانتصار القلب سيليستي 2-1 على الإنجليز. الأول مارادونا جابه بإيده، والتاني الجول الأعظم في تاريخ مارادونا وممكن في التاريخ كمان. عشان كده الماتش ده ما كانش مجرد كورة. ودي مش القصة الوحيدة. أندريس إسوار المافيا الكولومبية قتلته ب6 طلقات عشان جاب جون في نفسه في كأس العالم 94. ومع ذلك الكرة فيها لحظات مش بتتنسي، زي لقطة زيدان في كأس العالم 2006، جول أبو تريكة في الصفاقس، جون صلاح في الكونغو، العاشرة ورأسية راموس، برشلونة والسداسية التاريخية. آخر تطور وصلنا له في الكورة كان كأس العالم للأندية بنظام الجديد. وهنا بدأت المشكلة. في ماتشات بتتلعب الساعة 3 الفجر، والمشكلة مش إنك بتسهر للماتش، المشكلة إنك ما كنتش بتصحى الفجر قبل كده. استنى، أنت ما كنتش تعرف تعمل كده ولا أنت ما حاولتش؟ أنت لو رحت صليت وجيت ما كنتش هتشوف تريزيجيه وبيضيع ضربة الجزاء وما كانش هيتحرق بيهم. وده يخلينا نسأل ليه إحنا متعلقين بيها أو كده.
اولا الانسان محتاج يحس ان هو منتمي. علم النفس بيقول ان الانتماء واحد من 3 احتياجات نفسيه عند البشر مع الامان والاحترام. من اول ما اتولدنا واحنا بندور على احنا مين، بننتمي لعيله، شارع، مدرسه، بلد، فكره او حتى نادي. والانتماء لفريق كوره مش مجرد تشجيع، ده بيكون جزء من هويتك النفسيه. مثلا لما تقول انا اهلاوي او مدريدي، انت مش بتقول فريقك المفضل، انت بتقول انا من الناس دي، انا شايف نفسي بالوانهم وقيمهم بتاريخهم وطريقه لعبهم. بتحس ان ليك مكان وسطهم حتى لو عمرك ما رحت النادي. ليه ده مهم نفسيا؟ الانتماء بيخلي الانسان يحس انه مش لوحده، بيمنح الشعور بالقوه. في ناس زيي بنفرح ونزعل مع بعض، ويوفر لك مجتمع فوري، ناس تقدر تتكلم معاهم، تهزر، تتناقش، تشارك لحظه الفوز او الغضب. علم النفس بيقول الناس بتدور على الانتماء والهويه اكتر من المكسب نفسه. يعني مش مهم تكسب كل مره، المهم انك تحس ان ليك عالم اكبر منك، والكره بتديك الاحساس ده كل ماتش. بس هنظل اوفياء. اللي بقى صديقي بس هنكمل دي. 2. وهم المشاركه. الناس بتحب تحس انها جزء من النجاح حتى لو مش هم اللي لعبوا. لما تقول احنا كسبنا بالرغم انك كنت على الكنبه، ده مش غرور، ده احساس بالهويه. 3. العدوى العاطفيه. مشاعرك بتنتقل من الناس اللي حواليك. لما المدرج كله يهتف صعب ما تهتفش معاه، حتى لو ما بتحبش الكوره، وسط الناس تحس بيها. بس دلوقتي عايز اسالك سؤال، بعد اللي انا قلته من انتماء وهويه، ايه هو حكم الكوره بالعربي؟ يعني هي الكوره حرام؟ ركز معايا. الاصل في الاشياء الاباحه الا لو تضمن الشيء حراما وضح. طب امتى تبقى حرام؟ لو ضيعت الصوت، لو الشخص بيأجل الصلاه او بيضيعها عشان ماتش، او بيتاخر عن الفرض بسبب تشجيع او لعب، ده يبقى الحرام. 2. لو فيها كشف عورات او تبرج، زي متابعه بطولات فيها ملابس غير لائقه او مشاهد مش مناسبه، زي كره القدم النسائيه او المشاهد اللي بيشغل المدرجات. 3. لو بتؤدي للتعصب او السب او الشتم، لما التشجيع يوصل للكراهيه والغضب والعنف. النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. 4. لو بتاخد وقت الانسان كله وابتديه عن واجبات. اي حاجه بتاخد اكبر من حجمها حتى لو مباحه بتبقى مشكله. امتى تكون محموده او مفيده؟ لما تكون وسيله للترفيه البريء، لما تساعدك في تقويه جسم بانك تلعبها كرياضه، لما تتجنب كل المحرمات اللي فيه. معروف ان الكوره افيون الشو، محتاج تخلي بالك من ادمان. حياتك هتتسال عنه ووقتك هتتسال عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لن تزول قدم عبد يوم القيامه حتى يسأل عن أربع: عن شبابه فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمله. فبداية لو وصلت لحد هنا فالعنوان الفيديو عاد متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. نقطة مهمة قبل الختام محتاج أكلمك عنها: الوعي. الوعي مش معناه انك تسيب الكورة. الفرق بين انك تشجع وتنسى نفسك جوه التشجيع انك تبقى مدرك انك مش جزء من الفرق، وان الخسارة مش نهاية الحياة. الفرحة مش حرام، بس الغفلة خطر. عايز اسألك سؤال: مين بيدير اللعبة فعلا؟ الاعلانات، الرعاة، البيزنس، الفيف؟ فين القيم اللي شبه بتقوله بيأمن عليك؟ حب فريق، بس هل بتحب دينك بنفس الطريقة؟ بتعيط لما تخرج من بطولة؟ طب لما بتبعد عن ربنا بتحس بايه؟ الكورة بتعلم بس بتنسي كمان، بتعلم الصبر والانتماء والامل، لكن ساعات بتنسيك وقتك ودراستك وصلاتك وعلاقتك بربنا. انا مش ضد الكوره، انا ضد ان الوعي يقف عندها. اللي سايق عقلك هو اللي مسجل فيك جول. شجع بس خليك واعي. الختام بصراحه: كوره فرحه لما فريقك يكسب، لما الجمهور يغير، لما تعيش لحظه كلها امل وتوتر وحماس. الكوره فيها جمال ولقطات وذكريات ما تنساش. بس المشكله مش في الكوره، المشكله لما الكوره تبقى كل حاجه في حياتك، لما تبعدك عن صلاتك، عن اهلك، عن وقتك، عن نفسك، لما تلاقي قلبك بيتحرك لماتش اكتر ما بيتحرك لعيب، لما تسهر عشان ماتش وتكسل تقوم الفجر، لما تشيل هم فريقك وما تسألش انا علاقتي بربنا عامله ايه. النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تزول قدم عبد يوم القيامه حتى يسأل عن اربع. مش هتتسأل شجعت مين ولا مين كسب، هتتسأل عن وقتك، عن شبابك، عن عقلك، تتسأل كنت فين واديت عمرك لمين. الكوره متعه بس الحياه مش كلها متعه، والجنه مش ببلاش. شجع وافرح بس ما تنساش حق نفسك عليك. خليك فاكر الكوره بتنتهي بصفار، بس عمرك بينتهي من غير انذار. بس كده، يا رب حياتنا تتصلح.